مال المجمع كله. فهذا الرقم أمامكم على حب مولاة الزهراء عليه السلام من داخل العراق وخارج العراق، راسلوه اللي هو 09647844030 ولا تنسون حملة الساقي. هسه وضحت لكم الحملة مال البيبان. شبابه، اخواني اخواتي، مجمع سكني، مجمع ضخم، تكاليف خيالية، بس أنا عندي يقين خلص. إيش قد صرفنا؟ ملايين، عبرنا 1.5 مليار، عبرناه. مبالغ خيالية هاي، 1.5 مليار. شنو؟ من البث، من المتابعين. إذا نحن عبرنا مرحلة صعبة، 80% عبرنا، وصلنا 20% عندنا. فهذا مو صعب عليكم. شفتوا العالم ما يعطي شيء إذا ما ياخذ مقابل. شفت واحد يعطي سيارة من ناو الدرب؟ شفت واحد يعطي بيت من ناو الدرب؟ شفت واحد يعطي آيفون موبايل لشخص فقير من ناو الدرب؟ إلا الأخوة والأخوات أنتم تطون بلا مقابل، ونطي البيوت بلا مقابل. أنا وأنت نعرف العوائل راح تقعد؟ لا. عندنا مصلحة وياهم؟ لا. مستحقين ياخذون بيت. شنو راح يطلعون يروجون إنه مثلا؟ ما نريد. أصلا ما راح يشوفون شكولتهم أنتم. أنا ما أقبلها إلا الله هو معه. أنا ما أقبل حتى إذا تصوير اللقاء والعائلة يصير من الظهر، وإذا نساء يطلعن مبوشايات. أنا ما أقبلها، أنا ما أقبلها. إذن هذا عمل لوجه الله تعالى. لا أنت تعرف العوائل أيها الدافع، ولا لا أعرف العوائل. يطون آيفون يذلوا لك الفقير، يطون الستوتة للفقير يذلونه. لازم يصور ولازم يحكي ولازم يمدح ولازم إلى آخره. إلا هذا مؤسسة ولاية الضامن. أنتم تطون بيت كامل. والله العظيم الولد اللي وياي حتى وجوهتهم شحبت من الشمس، أقسم بالله، لوجه الله. ما يعرفون العوائل منو راح تقعد أصلا. ما يعرفون. خدمة، هاي خدمة باسم السيدة الزهراء، باسم مولاي صاحب الزمان. لعد أنا شيعي شنو بس أسولف؟ أنا شيعي شنو؟ لازم الشيعي يصير فعال. أنا اليوم مستشفى مثلا سويت صحة أريد أن تبرعات، أريد أسويها بفلوس مثلا، لازم أساعد العالم. يعني أنت ما سويته من جيبك الخاص، فهمتني؟ أنت ما دام سويته من فلوس العالم، هي حق الفقير وحق اليتيم، من حقك تساعده وتسوي له تخفيضات شئت أم أبيت، لأن هي مو من مالك الخاص. قانون الله هذا، قانون الله. تريد تلمعه، تريد تغير، ماكو هيك شيء. مستشفى، مركز صحي، جامعة، مدرسة، من حقوق العالم، من فلوس العالم. إذا واحد ثبت أنه فقير تعينه هنا خلص، ماكو شيء تخليه بالمقابل، لأن هي بالدلالة هذا مال حق العالم، هذا حق الناس. فلهذا نحن إخواني أخواتي عموما بحمد الله تعالى وصلنا إلى 80%. دعمتنا جهة؟ لا. دخل واحد سياسي للموقع؟ لا، ما استقبلك. أحزاب، جهات؟ لا لا لا. دقينا باب واحد مشاهير فدوة تعال روج لنا؟ لا. دقينا باب قناة تعالوا إلنا؟ لا. دقينا باب صحفي؟ لا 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 أبد. عندي يقين بمحمد وآل محمد. والله اليوم جبت واحد للموقع قال لي معقولة هذا الموقع كله تديره؟ شلون هاي؟ أنا ما جاي أستوعبها. قال لي أنا مجرد أطبا انكسر واسي. شنو هالبناء؟ قلت له شغلهم مو أنا شكو آل محمد وما رايدين هيك. أنت بس ابني لك بيت، أنا مجربها، شوف شي يصير بيك. شباب شي يصير بيك بنسوي لك بيت. مجمع 5 دوانم 13,000 متر. واضح؟ ولا تنسون احنا مو اختصاص من دخلنا، بس هم تسهيل آل محمد يا أخي. قلت له قل لك حجي، هو حجي سميانه، هو ينكسب البث. قال لي قول شيخ علاء. قلت له لا تنسى صاحب الزمان هو اللي يقول غير ناسين لمراعاتكم.
قلت له والله مو شغلنا هذا عمي، هذا شغل صاحب الزمان عم، هذا تحت نظر مولاي الحجة بن علاش. عمو مو احنا هذا آل محمد بركتهم غير ناسين لمراعاتكم. ايده الخفية للمولى صاحب العصر والزمان، لأننا عندنا عقيدة وعندنا يقين، ما من توفيق ما من تسديد إلا بفضل الله وبركتهم عليهم السلام. واضح؟ وكان واحد أحد خدام الحسين، أنا سألته